ارتفاع الضغط أثناء الحمل ممكن إنه يكون له عدة أصناف. في عنا ارتفاع الضغط الأساسي، المريضة عندها بالأصل ارتفاع ضغط وهذا بيظهر قبل الأسبوع 20 من الحمل، أو بسبب حدوث الحمل العنقودي كمان بيصير عندها ارتفاع ضغط قبل 20 أسبوع. أما ارتفاع الضغط المرافق للحمل فهو أيضا عدة أصناف، منها ارتفاع الضغط المحرك بالحمل اللي ما بيترافق مع البيلة البروتينية، ومنها ارتفاع الضغط اللي هو بري إكلامسيا أو ما قبل الإرجاج، وأحيانا هذا النوع من ارتفاع الضغط ممكن يكون خطير ويسبب إرجاج أو اختلاجات، ومنها ارتفاع الضغط المزمن اللي بينضاف له ما قبل الإرجاج. مريضة ارتفاع الضغط قبل ما يصير عندها حمل لازم تراجع طبيبتها، لأنه في بعض الأدوية اللي بتاخدها ممكن تكون خطرة على الجنين وتسبب تشوهات عند الطفل.